كيف؟ الفاتح اخوي ومرته الشوم. خير، اجاكم شنو تاني؟ انت مش اختي؟ كيف خير؟ بعدين يا اخي نحن الظروف ده قضينا يا اخي، نحن اتبشتنا يا اخي، نحن دعولقنا يا اخي على العواطف دي. نحن حالتنا صعبة شديد. صعبة شديد والله. انا قلت اجي اقعد في بيت اخو بيت ابوي. البو. مع اختي. تبوك فيك نار. كيف؟ بيت ابوك بعيني يا اخوي، ما سمعتك كويس. انت نسيت انت بعت نصيبك هنا بالدكان. اطير وين انا يعني؟ اطير وين؟ امشي وين؟ انت مش اختي؟ ده مش بيت ابوي، حتى لو مشيت منه ولا مشيت انت في قلبك ما في رحمه لاخوك ساكت. خوخه. بعدين تقول جاي اقعد في بيت اختي اذا اختي سمحت لنا، مش بيت ابوي. هسه في داعي للذله دي؟ وما في داعي للذلة؟ تتذلي وما تتذلي يا اختي، في داعي للذله دي؟ ما تتذلي يا اختي، مالك يا بيت سلاطين ولا بيت ملوك؟ ما من يومك مذلوله. انا؟ مذلوله وعرسوك بالراكوبه. انا؟ لا، عواطف دي بتهزر ساعتي ما انت. ما بتهزر، ما بتهزر، وكان بتهزر هزاره بايخ. شوفي يا عواطف، مش تقعدي معي في البيت ده؟ غسل العدة عليك، الكنس عليك، النظافة عليك، كله الطبيخ عليك. انا علي المويه البارده. اي مش قاعدين في حقي وفي ملكي. بساعدك في العدة انا. سيدي يلا يلا. نخش ولا نخش؟ الشنطة دي ما غريبة علي. دي في الورثة. نخش ولا نخش لجوا؟ اتكشحوا. نكشح، امشي لجوا. تفضل. مذلولة. البيت بيتك. مذلوله، اتكشحي جوا. شوفي. تفضلي. الزلة. تفضلي. انتي خشي. تفضلي تفضلي. اوريك. عندكم صابون بشرى؟ الله يا زاكن.